عيش اخويا. عيش وصبوني. شي حاجة غادي تكون مبلبله. هذه اول compétition في حياتي غادي نمشي لها، وهذه واقيلا اول compétition غادي يشاركوا فيها الدراري من هاد la salle ديال Planet Gym و la salle ديال ال Real Gym كما كتشوف. راه كيكون مكتوب فيهم ال taille في القب. هذيك. بزاف درنا شي تصاور ناضي بالقبيه ensemble، داكشي جا ناضي صراحه. المهم غادي نكملوا الطريق ديالنا ان شاء الله رب العالمين. اللهم بارك. لا والله فاش دير تكلم للكاميرا راه كيصورك اصاحبي. شي رسالة لاصحاب ال musculation، خصوصا جهة فاس مكناس. مكناس كتعرف واحد التهميش نوعا ما في المجال ديال ال musculation. نفهمك واحد القضيه. مرحبا. القضية ديال التهميش وهذا ناقصاني كاينش واحد motivation وما كاين motive، هادشي ما كاينش، حنا ما كبرناش فيه. motiver راسك براسك. هادشي دابا اللي كتهضر عليه حنا عشنا فيه التهميش ديال بصح. بغيتي تريني غتمشي تريني، واحسن نصيحة هي.